علشان خاطر سعادتك. هنتكلم النهاردة في موضوع مهم جدا يعاني منه كثير من الناس: المشاكل والأزمات والمصايب، وإزاي نتعامل معها نفسيا، وإزاي نخليها تعدي بسرعة، بل والأحسن إزاي نحمد ربنا إنها حصلت. أيوة، نحمد ربنا من قلبنا قوي إنها حصلت. هقول لكم قصة صغيرة قبل ما أتعمق في موضوع المصايب. لو أنا جبت إنسان قعدته في الشقة دي فيها 4 أوض، وقلت له، وهو بيصدقني المفروض طبعا، قلت له إن في أوضة من الأوض دي فيها كنز، في فلوس لا تعد ولا تحصى، وفيها فرص للشغل وللمال وللشهرة وللغنى إلى آخره من السعادة ومن النجاح في الحياة. وقمت واخده دخلته غرفة من الغرف. الغرفة دي كانت صعبة جدا، ليس فيها أي سبل للمعيشة، فيها مشاكل، الدنيا حر، فيها ناس قاعدة في هذه المشاكل تعاني. وقمت سايبه وماشي. في شخص ممكن يبقى قاعد بيندب حظه ويقول: إيه اللي أنا فيه ده؟ إيه الأوضة اللي أنا عايش فيها دي؟ ويبدأ يتمعن في وصف المعاناة التي يعاني منها وهو قاعد في هذه الغرفة. الغرفة وحشة، ده النور بايظ، ده مفيش تكييف، ده الدنيا حر، ده الأرض كذا، ده المعيشة كذا، وهكذا. شخص آخر ممكن يكون قاعد يا حرام عمال يصبر نفسه وبيقول: الدنيا بايظة، بس أنا متأكد إن هو صادق، هو قال لي إن في غرفة في الشقة فيها كنز، أنا مصدقه، إمتى بقى أشوف الكنز ده؟ ولا زال قاعد مكانه. وهكذا وهكذا نوعيات من البشر بتبقى قاعدة تعاني من المصيبة. شخص آخر ذو عقل بيفكر هيقول: إيه ده؟ هو قال لي إن في غرفة في الشقة دي فيها كنز. طيب أنا قاعد هنا، إيه اللي مقعدني هنا؟ أنا لازم أقوم أبحث وأدور على الغرفة اللي فيها كنز. هيسيب كل الناس اللي معاه وهيخرج من الغرفة إلى غرفة تانية، هيلاقيها أيضا فيها مشاكل وفيها سبل معيشة صعبة، وناس قاعدة بتولول وناس قاعدة في مشاكل. هيسيبهم ويدخل غرفة تالتة، هيلاقي نفس الموضوع. هيدخل غرفة رابعة، هي الرابعة والأخيرة، هيلاقي الكنز، هيلاقي الفلوس، هيلاقي الغنى، هيلاقي النجاح، هيلاقي السعادة. هيقعد يستمتع بيها جدا، وهيحمد ربنا إن أنا قلت له إن في غرفة في الشقة فيها كنز وفيها سعادة، وإن هو صدقني وقام يدور عليها. هيستمتع بالفلوس مثلا، هينزل يشتري عربية جديدة وهيبقى ماشي بالعربية تحت البيت. الناس اللي في الغرف الأولانية هيبصوا عليه وهيقولوا: يا ابن المحظوظة، ده راجل أكيد عنده واسطة أو عنده كوسة أو إلى آخره. ولا زالوا قاعدين في الأوضة يندبوا حظهم ويولولوا وزعلانين ومش عاجبهم الحال اللي هم فيه. خلينا نفكر بعمق شوية. ربنا قال في القرآن: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. مع العسر في يسر. هتصدق ربنا ولا مش هتصدق ربنا؟ طب لما انت عارف ان مع العسر يسر، هل قمت تدور على اليسر؟ هل حاولت تشوف هو فين؟ ولا فضلت قاعد مكانك قايل ان ربنا قال ان مع العسر يسر، ولكنك قاعد متضايق، ما حاولتش حتى تقوم تدور وتشوف أين هذا اليسر اللي جاي لك مع العسر؟ لا يمكن أن يحصل على اليسر إلا الشخص اللي موقن ومؤمن وقام يدور على هذا اليسر، هيلاقيه بسهولة، وساعتها هيحمد ربنا إن حصلت له مشكلة، لأنه لولا هذه المشكلة لما وصل إلى هذا اليسر. مزيد من العمق أكتر بعد الفاصل إن شاء الله. ورجعنا لسعادتك بعد الفاصل، وجايبين لسعادتك معلومات هتفيد سعادتك للوصول لسعادتك، فياريت تركز مع سعادتي. واحنا بنتكلم عن موضوع المصايب، برضو عايزين نقول حاجة تانية مهمة جدا. في آية في القرآن لو حد فكر فيها بعمق أو وعاها وعي صحيح أو وعي عالي، صدقوني حياته هتبقى جنة وهيعيش في نعيم على طول. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ربنا سبحانه وتعالى بيقول إن من كل شيء في الكون ربنا خلق منه زوجين.
وقال لنا لعلكم تذكرون، يعني عشان تفضلوا فاكرين وواعيين واخدين بالكم كل لحظة وكل وقت وكل حين. واخدين بالنا من ايه؟ ان من كل شيء خلقنا زوجين. يعني ايه؟ فكر فيها بعمق شوية. ربنا قال ومن كل شيء، ما قالش من كل كائن حي. يعني اي حاجة ينفع يطلق عليها شيء لها زوجين. يعني الألم هو شيء له زوجين، المصيبة شيء لها زوجين، البلد أيضا شيء لها زوجين، انت نفسك شيء لك زوجين. يبقى يعني ايه؟ كل إنسان وكل شيء في الكون له وشين، وش بوزيتيف ووش نيجاتيف، جانب إيجابي وجانب سلبي. والعلم بيقول إن اللي انت هتركز عليه هو اللي هيزيد، هياخد منك طاقة وهيزيد. ركزت على الجانب الإيجابي هيزيد، ركزت على الجانب السلبي هيزيد. أول ما الطفل بيتولد زي ما قلنا في حلقة من الحلقات بتبقى طاقته very positive، والكون كله بيبقى سعيد بالنسبة له، بيغني وفرحان ومبسوط وبيلعب إلى آخره. إلى أن جه يوم من الأيام حصلت حاجة وحشة، بدأ ينظر إلى الجانب السلبي منها، بدأ هذا الجانب السلبي يزداد في حياته وبدأ يؤثر في حياته. لو لم يغير هذه النظرة سيظل يعاني من هذا الجانب السيء إلى أن يموت أو يغير نظرته. ناس تانية عايشة في بلد، ممكن ناس في نفس البلد بينظروا إلى المشاكل وإلى الصعوبات اللي بتمر بيها البلد، إذن هيفضلوا في معاناة وهذه الصعوبات هتأثر في حياتهم سلبا. وناس تانية في نفس البلد بينظروا إلى الأمور من وجهة نظر إيجابية، فعايشين في سعادة وعايشين في راحة وينعمون بهذه الإيجابية ولا يمكن أن تؤثر عليهم أي حاجة سلبية. في مقولة بتقول مصائب قوم عند قوم فوائد. واحد صاحبي كان بيقول لي انت ليه على طول متفائل؟ ايه اللي مخليك متفائل كده؟ مفيش حاجة تستدعي التفاؤل. قلت له مش في مقولة بتقول مصائب قوم عند قوم فوائد؟ قال لي قلت له لما يحصل مصيبة أنا بروح عند القوم المستفيدين وبستفيد منها. كل إنسان يعرف يعمل كده. أي مشكلة ممكن تحصل فكر مين اللي لو في مكان تاني هيستفيد من هذه المشكلة، وروح أنت في نفس المكان ده هتعرف بسهولة تستغل هذه المشكلة إيجابيا. في فكرة تانية، لو أنت قلت وأنت في المشكلة، لو أنا في يوم من الأيام طلعت في التلفزيون بكلم الشباب وقلت لهم أنا حصلت لي مشكلة كبيرة ولكني عملت كذا وكذا وكذا، ولما عملت كذا وكذا عرفت أحلها وعرفت أبقى سعيد ومستمتع وحمدت ربنا 1000 مرة إنها حصلت لي، هيجي لك أفكار كتير تخلصك من هذه المشكلة وتحولها لك إلى بنزين ودافع قوي للنجاح. واحد صديقي كان بيقول لي إنه هو يعرف عالم كبير في الأردن، العالم ده راح يتجوز واحدة رفضته عشان كان فقير وعشان كان ضعيف علميا. لما رفضته قعد يبكي، وفي يوم من الأيام قال أنا هخليهم يندموا إن هم رفضوني. قعد يذاكر ويدرس وحط خطة قدامه يبقى حاجة كبيرة جدا. بعد فترة كان أحد العلماء اللي كانوا بيبنوا قمر أبولو اللي طلع القمر، وفعلا قدر يوصل وحمد ربنا 1000 مرة إن المشكلة دي حصلت له. نكمل الحلقة الجاية إن شاء الله. أشوفكم على خير.